السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا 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 بالأخوين الكل. بارك الله في صديقنا ومتابع الصفحة، نوه لنا على ال groupe على الواتساب اللي قنوات الثمانية باش يصير إيقافها على قمر النيلسات، باش يبقى التردد الوحيد اللي شغال ويخدم ما فيهوش مشكلة اللي هو على البدر 11 19 11 9 19 horizontal 27500، 11 9 19 H 27500. كما تراو فيه هذا التردد تاع القناة. نمشوا للنيلسات وباش تشوفوا مع بعضنا المعلومة. حاولوا ديما نكونوا حصري في المعلومات. القنوات الثمانية، اضبط جهازك استقبال على التردد الجديد لمشاهدة بطولة السعودية. هذا التردد اللي يحكوا عليه، واضحين شباب؟ على حصري حصري عرب سات، واضح؟ اللي هو المسمى اللي نسمو فيه احنا البدر. donc شباب، اللي عنده جهاز يحاول يضبط الجهاز نتاعو اذا يتبع في الدوري السعودي اللي هو روشن. مرحبا بالناس الكل، السلام عليكم. كيما تراو في الاولى باش تلقوا تنويه او حاط لك بال bande العريضة تنويه: نعلم أن تردد قنوات الثمانية الفضائي حصري على عرب سات على مدار 26 درجة شرقا 11 19. هذا هو ال fréquence اللي حكينا عليه. donc شباب، اللي عنده جهاز يحاول يضبطه، يركح اموره. اذا يتبع وعندك البدر اهلا وسهلا، ما عندكش البدر تولي خويا قف انتهى. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.